بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله تبارك وتعالى آرر الدنيا يانا مزد فريد الله تبارك وتعالى رد عبادة غريب الله رزق الله إنسان تقط بايرو فريق رزق حرس غرا فريق رزق تلاش غرا فريق رزق رسول فريق رزق حفاظت غرا فريق لكن يان ياترك دو باي رزق مالك الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى ديله دي فريق الله تبارك وتعالى ديدين يا مطمز الله تبارك وتعالى شكري يا غرافري الله تبارك وتعالى الحق أدي غرافري هيغنا غشتي أطراف مزا أسدين إترار حق أدي غرافري ديدم الله يرين الله تبارك وتعالى تو إن خرز غري الله تبارك وتعالى الرزا مرزي حاصل غرافري رزق تمہارے دیے بولی ارے تو دوری تکون متخير رشمين هون عطر شرط فانير فودا دان هورفان ان هوي تكون مستقبل مازه كاين بو كينغور سوليو مار فوندي كي هايبو ان هوي اقوارن بونغوري بندغوري تكون ان بالله بالا نو هتل الله تبارك وتعالى خدوم من شان مازه هودين 40 عمر الطفوني. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. خدوم من شان مازه هترى على قومك هودي أنا هوي لكن ان دل دوري تاكد منشولر بوتر خودن مانوش ده خودي ترى الله تبارك وتعالى الخزائن نغور بود الله الخزنه الله الخزائن اور ثابت ده ترى غسادي لي الله تبارك وتعالى الخزائن ترى غسادي لي هنا ده دوري تايباتي كفور زبين هيري او باي هنديلا نو الله تبارك وتعالى يديده مال دولت الله تبارك وتعالى الله تون خرس قرا رزق تلاش قرا رزق مالك الله تبارك وتعالى يا الله تون عرر حفاظت قرا عرر ما بفر حفاظت قرا عرر ما بف مرجو دولين يا الله تون ترى رحمت قرا خبر جنة الباقي زبن جو يا أرحم الراحمين عرر ما بفر خبر جنة الباقي زبن جو يا الله جنة الفردوس الأعلى موزة زعفر بحمد لمن شولر بتربانو يا رحمن ويا رحيم تني على دنيا مزي ورحمت قرا خبر البطري ورحمت قرا قيامت الميدان مزي يا الله تني على رحمت قرا عار البطر خز ولا مانوش اسدين الخزره تني اداي غريدو يا الله عار البطر بيار مانوش اسد مانوش نور تن شفاعت فرما يا الله يا الله عار البطر سنتا فرشاني ولا مانوش ولا اسدي اتر سنتا فرشاني تن زايل قرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.